شو رايك تحبي نتمشى شوي؟ ايه ليش لا؟ حلو هالشارع ما؟ حبيتيه؟ ايه خلص اعتبريه هدية مني إلك. وهي الجنينة حلوة كمان. كمان الجنينة إذا عجبتك اعتبريها صارت إلك هدية مني. طيب والقمر كمان حلو. عجبك القمر؟ كثير. خلص تعتبريه صار إلك. المطعم والشارع والجنينة والقمر كل شيء إلك. شو قلتي؟ أنا بحبك. رياض طلعي فيني، طلعي فيني. طلعي فيني وأنا كمان ببادلك نفس الشعور.